السلام عليكم حبايبنا، عاملين ايه؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. جايب لك النهارده عربيه من العربيات الالماني، العربيات المحترمه قوي اللي ثبتت وجودها في السوق المصري حتى لحد دلوقتي. يعني العربيه دي 2007 ولحد دلوقتي ما شاء الله عليها طلب رهيب جدا، لان الناس بتحب العربيات دي. ليه؟ لانها مريحه وقطع غيارها هي اي نعم ان هي غاليه شويه، ولكن برضو العربيه بتكون مريحه جدا في المشي وفي السفر وفي كل حاجه. العربيه اللي معانا دي هي سكودا موديل 2007 A5. العربيه زي ما احنا شايفين من الواجهه الاماميه ما شاء الله ما فيهاش خرابيش، غير بس في الاكسدام مش خرابيش، هي زي تكاليح كده، لان الاكسدام طبعا بيكون من الفايبر والبوهيه اللي عليه بتكون ضعيفه شويه لانها بتطير بسرعه. لكن بالنسبه لحاله العربيه يعني هي 2007 وما فيهاش ولا تكاليح ولا خرابيش ولا الكلام ده. احنا بنلاقي عربيات دلوقتي 2020 تلاقي فيها التكاليح اللي هي موجوده من الشمس دي، ولكن العربيه زي ما احنا شايفين ما شاء الله حالتها فوق الممتاز. ومن الواجهه الاماميه طبعا وش العربيه دي قريب قوي من الفانتازيا اللي هي بعدها على طول، لكن طبعا الفانتازيا بتكون الشكل مختلف من قدام شويه. العربيه دي ما شاء الله سعرها ممتاز قوي، هقوله لك برده في اول الفيديو. العربيه دي مطلوب فيها 600,000 جنيه، وان شاء الله نحاول نجيب لك عليها اوفر حلو قوي من خلال المعرض هنا. العربيه دي موجوده في معرض اوتو وهدان، المعرض ده موجود على طريق شبين الكوم وسنا. طبعا المعرض هنا بيتميز بالحالات النادره جدا. بالنسبه للعربيات بتكون كلها فابريكا بالكامل، ما فيهاش بوهيه. حتى برضو احنا بنحب نصور هنا عشان هو بيكون عنده المميزات بتاعت ان العربيات كلها ما فيهاش بوهيه، فدي افضل حاجه. ولا خرابيش ولا الكلام ده، انا بيجيب العجل اللي واقف من الاخر عشان ما تقعدش بقى تدور وتفصص وتعمل مش عارف ايه والكلام ده. فانت بتيجي تاخد العربيه مش محتاج، طبعا من حقك ان انت تكشف والكلام ده كله، ولكن هي باينه اصلا، عشان كده هو بيبقى مطمن وانت رايح تكشف ما بيفرقش معاه. هي ممكن تكون العربيه مثلا غاليه شويه صغيرين، ولكن انت بتاخد حاله مش موجوده. العربيه دي كمان عددها 145,000 كيلو. الفانتازيا حاليا بتلاقي عددها فوق ال 200,000، ولكن العربيه دي حاله وقيمه مقابل سعر، لانها ما فيهاش بوهيه، ما فيهاش خرابيش، ما فيهاش اي حاجه خالص. لو انت وصلت لحد هنا معانا واحنا لسه في اول الفيديو ولسه ما عملتش لايك، يا ريت تعمل لنا لايك بايديك الجميله، وتشترك في القناه لو انت مش مشترك معانا، عشان شرف كبير جدا ليا ان هو حضرتك معانا في القناه. هنبص على الواجهه الاماميه كده في السريع. طبعا هنا الفوانيس بتاعتها زي ما احنا شايفين راكب فيها عدسات وفيها الاشارات زي ما احنا شايفين، وعندك كمان هنا الفوج لايت. بالنسبه للواجهه الاماميه مفيش فيها تفاصيل. الشبكه الجميله قوي بتاعه السكودا المعروفه، وزي ما احنا شايفين طبعا هنا الكبوت بتاع العربيه جاي بانحناء، فباين ان ما عليهوش برده خرابيش ولا اي اثار لمعجون ولا الكلام ده. فطبعا هنشوفه دلوقتي لما نيجي نمشي الكاميرا، نشوف المسطحات بتاعه العربيه كلها كمان شويه لما يجي وقتها. تعالى بقى نبص على جنب العربيه دلوقتي عشان ما نطولش عليكم الفيديو. يلا. بالنسبه بقى للجنب بتاع العربيه هنا، طبعا اميز حاجه موجوده واللي بتكون ملفته دايما للانتباه هو الجنوط بتاعه العربيه. والجنط هنا بيكون جنط سبور زي ما احنا شايفين، وفي بعض التجاريح كده البسيطه. طبعا العربيه 2007 فاكيد حكت فيه رصيف، اتزنقت في حته، الكلام ده كله. العربيه كمان فيها طقم كاوتش محترم قوي، طقم كاوتش برجستون. الكاوتش النهارده الفرده دي عامله فوق ال 5000 جنيه، ففيها طقم كاوتش جديد زيرو، لسه الشوك بتاعه موجود فيه انتاج السنه اللي فاتت، فدي حاجه برده من الحاجات الكويسه، مش هتحتاج ان انت تغير كاوتش للعربيه. العربيه زي ما احنا شايفين كمان فيها مرايات ضم وفيها اشارات في المرايه، وطبعا فيها ضبط كهرباء. بالنسبه بقى للجنب بتاع العربيه والحاله بتاعته زي ما احنا شايفين، هي في بس هنا بعض الرد على البارد في داير الرفرف بتاع الجنب هنا زي ما احنا شايفين كده. لكن باقي العربيه ما شاء الله ما فيهاش اي ملاحظ نهائي. حتى العتب بتاعها ما شاء الله لسه عليه الفليت بتاع الفابريكا زي ما احنا شايفين كده، فدي من الحاجات المميزه جدا اللي موجوده في جنب العربيه. تعالى لما نشوف بقى الظهر بتاعها عشان ما نطولش عليكم في الفيديو. يلا بينا. طيب بالنسبه بقى لظهر العربيه هنا زي ما احنا شايفين كده، ده الظهر بتاع الشنطه، ما فيهوش ولا خربوش ولا بوهيه نهائي ما شاء الله زي ما احنا شايفين، ولا حتى رد على البارد ولا الكلام ده كله. عندنا الاكسدام برده هنا بتاع العربيه ما شاء الله زي ما احنا شايفين، ما فيهوش برده تجاريح. هنا في حته بسيطه جدا. طبعا الاكسدام زي ما احنا عارفين ان هو ما بيزعلش برده العربيه لو حتى هو راشش، ولكن الاكسدام الخلفي هنا حالته محترمه قوي. وبالنسبه للفوانيس هنا طبعا بتكون لمبات عاديه جدا زي ما احنا شايفين، وفيها ليدات، فدي حاجه برده من الحاجات الممتازه. وفيها سبايلر راكب على الشنطه، السبايلر ده بيكون راكب. وهنشوف دلوقتي المسطحات بتاعت العربيه، ولكن هنبص على الشنطه بتاعتها. ويفتح الشنطه كده يا مازن. الشنطه طبعا هنا الميزه بتاعتها ان الازاز بيطلع مع الشنطه، فبيديك مساحه للدخول محترمه جدا، فبتكون لو انت عايز تحط حاجات كتير
بتبقى معاك مساحه كبيره، عكس الشنط بتاع العربيات السيدان بتكون ليها فتحه صغيره كده وضيقه وفيها شفه تحميل. هي هنا طبعا العربيه فيها شفه تحميل للاسف لانها برضو من العربيات الواطيه عن الارض. جميل. هنا بالنسبه للشنطه، شنطه كبيره جدا ما شاء الله زي ما احنا شايفين كده، معديه ال 500 لتر، بس مش فاكر الرقم بالظبط يعني، بس هي معديه ال 500 لتر ما شاء الله. والعربيه طبعا الداخليه بتاعتها فوق الممتازه، تحس ان العربيه انتاج السنه دي. الصاج بتاعها جديد جدا، ما فيهوش خرابيش، ما فيهوش دق على البارد، الكلام ده كله برضه هنحاول نوريكم الحاجات دي عن قريب. برضه عندك هنا بالنسبه لحاله الباب بتاع الشنطه ما شاء الله ما فيهوش دق على البارد ولا فيه اثار لاي معالم مختلفه عن الجنب الثاني، يعني الاثنين ما شاء الله زي بعض بالظبط. وهنا برضه بالنسبه للمسامير بتاعه الشنطه نفس المسامير، مفيش فيها خبطات ولا اي اثار لاستخدام مفك بلدي ولا الكلام ده كله، فدي حاجه برضو من الحاجات الممتازه جدا. هنشوف دلوقتي الحوض بتاع الشنطه وبعد كده نشوف المسطحات بتاعه العربيه، يلا بينا. طيب بالنسبه هنا طبعا للحوض بتاعه الشنطه ما شاء الله زي ما احنا شايفين الحاله بتاعته فوق الممتازه، تحس ان العربيه جديده زيرو، نفس الكلام من الناحيتين مفيش اي اختلاف. فده طبعا بيدل على ان العربيه ما فيهاش خبطات ولا تريحات ولا رد على البارد ما شاء الله زي ما احنا شايفين. بحاول اوريك كل حاجه كانك موجود معايا هنا بالظبط، ودي طبعا المميزات اللي احنا بنحاول نضيفها كل مره عشان نبقى متميزين عن الفيديوهات اللي فاتت. يلا بينا تعالى اما نشوف المسطحات بتاعه العربيه. زي ما احنا شايفين طبعا هنا بالنسبه للمسطحات بتاعه العربيه ما شاء الله العربيه فابريكا بالكامل زي ما قلت لك. هنا عندك فتحه السقف ما شاء الله، وعندك برده هنا حاله الكبوت ما شاء الله العربيه حالتها فوق الممتازه. هنشوف بقى الصالون الداخلي دلوقتي مع بعض. دي بالنسبه للحاله بتاعه الباب ما شاء الله زي ما احنا شايفين. وعندنا كمان هنا الصالون الداخلي بيكون من الجلد بالكامل، وفي عندك مساند للراس وفي مسند وسطي وفي 2 كاب هولدر. هنا اميز حاجه صراحه ان في عندك فتحات للمكيف الخلفي، وعندك درج كمان، درجين مش درج واحد، دي حاجه ممتازه. تعالى اما نشوف بقى التفاصيل في الصالون الامامي. بسم الله. دي بالنسبه لحاله الباب. وعندنا طبعا هنا تحكم في الازاز، وعندك طبعا هنا المرايات الضبط، وعندنا كمان هنا المرايه بيكون فيها سخانات برضو، فدي من الحاجات الممتازه جدا. عندك طبعا هنا الكراسي بتكون بالكامل من الجلد زي ما قلت لك ما شاء الله، دي حاله الصالون. وعندنا كمان هنا الاضاءه اللي بتتميز بيها العلامه الالمانيه. هنشوف بقى كمان برضو العداد بتاع العربيه 145,000 كيلو، فدي حاجه ممتازه على فكره. في عربيات النهارده في الفانتازيا وفي الاي 7 كمان بتكون عدادها اكبر من كده بكتير، والعربيه زي ما انت شايف حالتها بتدل ان العداد بتاعها ده مش ملعوب فيه. هنا بالنسبه للكونسول بقى بتاع العربيه زي ما احنا شايفين كده فتحات المكيف ما شاء الله، وعندك كمان هنا الكاسيت بيكون كاسيت عادي ما شاء الله زي ما احنا شايفين. وعندك المكيف بتاع العربيه بيكون مكيف اوتو، وفي كمان هنا عندك سخانات للازاز الامامي والخلفي زي ما هو واضح معانا. وعندك في درج داخلي اهوت او الطفايه اللي موجوده دي. عندنا بعد كده بقى الفتيس بتاع العربيه طبعا المميز جدا، وده اللي موجود في الفانتازيا برضو نفس الديزاين. وعندك برضو هنا السنتر لوك بتاع الابواب. وعندك هنا العربيه فيها 2 ايرباج، واحد في الطاره وواحد في الطابلون الجانبي. والعربيه طبعا بتكون مالتي فانكشن بالكامل، طبعا ما فيهاش كروس كنترول. طيب بالنسبه كده للتفاصيل اللي في العربيه بالكامل، احنا اعتقد ما سيبناش ولا جزء في العربيه ما اتكلمناش عليه سواء من الخارج او من الداخل، وعرفتك كل التفاصيل اللي موجوده في العربيه. العربيه كمان 2007 A5 عداد 145,000 كيلو، ما فيهاش ولا جرام واحد بوهيه، فيها خرابيش بسيطه جدا في الاكسدامات فقط، ولكن بالنسبه للابواب والصاج كله بتاع العربيه والمسطحات بتاعتها ما شاء الله العربيه بتتميز ان هي اعلى فئه خالص، فيها فتحه سقف وفيها طاره مالتي فانكشن وفيها كراسي جلد. كده نكون انتهينا من الحلقه بتاعت النهارده. ما تنساش دعمك لينا لو انت وصلت معانا لحد هنا، واشتراك في القناه لو انت لسه ما اشتركتش معانا. سلام عليكم.